Hi guys، فهذا الجزء الثاني. Okay، يلا هسه بنتي راحت للمدرسة، خلي هسه اروح اقعد هشام وليلى واختها. يلا خلي هسه اصعد فوق حتى اقعدهم كلهم. يلا وصلت. هسه راح اقعد هشام. يلا هشام، قوم قوم هشام. ولك هشام، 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 قوم هشام. شنو؟ يلا كافي نوم، خلينا نروح نسوي الغدا. غدا، غدا. اليوم راح ناكل غدا، اليوم راح ناكل غدا. يلا خلاص خلاص، خلي هسه نروح نقعدهم هذول. يلا قعدوا قعدوا، يلا يلا قعدوا، يلا قعدوا. ها شنو؟ يلا كافي قعدي. ليش انتي صرختي علي؟ ليش صرخت عليك؟ حتى تقعدين وراح نسوي اليوم غدا طيب. اليوم امك راح تسوي غدا طيب، yummy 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 yummy. الله، غدا غدا. يلا خلاص، تعال يلا قوم انتي وخلي يقوم اخوك. ها شنو هذا صراخ اختي؟ يلا هسه خلينا ننزل حتى. ليش انتو زعلانين؟ ليش انتي صرختي علينا حتى تقعدون؟ يعني ليش بالموضوع يعني؟ يلا هسه انتو روح للحمام، غسلوا وجهكم، ويعني يلا منو يريد يروح؟ انا اريد اروح. يلا bye. Okay انا راح اروح وياها بعدين. يلا خلينا ننتظرها. خلصت، شو السرعة هاي؟ يلا انا راح افرش. يلا راح افرش، فرشت. يا الله علق. يلا يلا خلاص، انتم ما عليكم بأي شيء. يلا هسه انا راح اروح وراها. طبعا اروح، طبعا انا اتاخر، انتم نزلوا قبل. يلا يلا هسه خلينا ننزل جوا حتى نسوي غدا. يلا وصلنا. هسه خلينا نروح ونسوي الغدا. يلا انت اقعد هنا وانتي قاعدي هنا. يلا قاعدي. Okay هسه خلينا نشوف. طبعا عندنا دجاج، خلينا نسوي دجاج. Okay يلا خلينا نسد الثلاجة. احطها هنا لو هنا؟ اصلا هي يعني طبخت يعني. خلي هسه، خلي اغسل هذا احطه فوق. يلا جهزت الدجاجة، خلينا نحط هاي. نحط الدجاجة بالصحن ونحط التمن. Okay هسه راح نجهز التمن. هذا التمن يجهز ويانا، نحطه بصحن طبعا، ونحط نسوي معكرونة. ليش لا؟ هسه نسوي نحط هاي شو اسمه بهذا، ما اعرف شو اسمه، نسيت فجأة. هسه خلينا نعدل الطاولة هاي، نحط المعكرونة هنا، او نحط، لا ما يصير، جيت اريد احط لها كل واحد ويعني إله. Okay خليني احط سلة الفواكه فوق او هنا يعني عادي. هسه نجيب الدجاجة ونعدل الطاولة. يمتى يجي ابوكم يمتى يجي يعني. يلا احنا راح نلعب بالهاي الحديقة. تا تا لا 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 لا. okay، هاي الحديقة، وخلينا هسه نعدل هنا، نحط الهاي ونحط التمن هنا ونحط المعكرونة، بس التمن مو عدل، مو مهم. نحط المعكرونة، نحطها باليمين. أول شي خلينا نحط الملح طبعا، ونحط الهاي المعكرونة. يلا خلينا. oh my god، ما صارت، اريدها هي صحنها. يلا هسه جهز الاكل. طبعا هسه نسوي حليب. خلينا نصب الحليب هنا وهنا، يعني بس كوبين عادي. وشنو جاي اسوي؟ المهم هسه انا راح اشرب، احط الحليب بس اشوف. المهم حطينا الحليب هنا. وين حطيته؟ حطيته فوق المعكرونة. هسه خلي احط حليب، يعني كوبين. وين الحليب هذا؟ خلينا نحطه. okay خلص، خلي هسه نصحي الجهال والاب. والاب شنو؟ الاب. يلا تعالوا. ها ها yummy، مبين طيب طيب. الله، ها ماما، اجينا اجينا احنا. ها ماما، اجينا انا واميل. يلا يلا اكل. منو يريد هذا الحليب؟ الحمد لله. انا اريد هذا الكوب الثاني. نم نم نم. هسه شنو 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 شنو؟ نحط الاكواب فوق هنا okay، خليني بس خلي اسد هذا. المهم منو يريد هاي المعكرونة؟ انا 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 انا، لا لا، انا انا. نم نم نم. طيبة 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 طيبة، اي طيبة. Yummy، كلش طعم ها حلو. أكلي حلو من زمان أصلا، بس انتم يعني هاي الدجاجة شو كليتيها؟ ها شو كليتي؟ كنت أريدها إلي. okay يلا، شلون كليتي العظام اللي بداخل الدجاجة والعظام يعني. Okay يلا، منو يريد؟ اي صح، ما حطينا الصحون. هسه انا اريد كمان، مثل ما انتم تاكلون، ما تاكلون، انا اكل. يلا okay، خبصت الدنيا علينا. يلا حطوا الصحون هنا وكل واحد يروح لمكانه. انا راح اباوع تلفزيون. شنو هاي؟ الله، شلون السمك هيجي؟ شوف السمك. انا راح العب ويا اخويا بهاي الحديقة. يلا تعال، يلا خلينا نلعب بالحديقة. يلا يلا خلينا نلعب. يلا وين التوبة؟ هاي التوبة. يلا وي وي وي. يلا راح اشمرها عليك قوية. شوفي، اوف، بس احط هاي بعيد حتى يعني لا تزوجنا. شوف انا راح شو اسمه احلف حتى شنو بابا يجيني هدية. بابا راح تجيني هدية. لا لا، ما ينتف هدية. ما ينتف هدية، ما ينتف. لا لا، ينطينا هدية وانت ما ينفيك. معقولة ما ينتيني؟ يلا خلينا نلعب، نسينا احنا اللعب. يلا إيه، شوف هاي السمكة مال اكل اكل. سمعت صوت اكل انا. انت مو ماكل دجاجتين؟ دجاجتين عادي، شنو يعني دجاجتين؟ بس سمكة، سمكة غير نوع. يا الله، خلي هسه اروح اغسل الصحونة. يلا يلا خلي هسه نحط شو اسمه، شو اسمه، بش اسمه. الله. مبلجة مبلجة شنو؟ الله، ابداع. المهم، يلا خلينا نغسل ونحط. طبعا غسلناهم، هسه بس نحطهم بأماكنهم الرئيسية. هذه هنا كانت، نغسل الأكواب، بس stop، نغسل. okay، على ما تخلص. يلا هسه خلصت، غسلت الصحونة كلها، هسه بقى بس اروح وارتاح. هسه انظف بس المطبخ شوية واروح ارتاح واقرا كتاب واصير مثقفة على الاقل شوي. خليني هسه هنا انظف المكان قبل ما تجي الطيبة. يلا غسل، غسلت المكان، هسه غسلت، كنست هذا مو مكناس، مو مهم. هسه راح اروح اقرا كتاب. ها، جاي تسوي؟ جاي اباوع. خوش سمكة سمكة. المهم، ما علي ما علي. وكافي يوم من الأيام، لا لا لا، الله، سمكة. وفي يوم من الأيام كان هناك مهندس رأى. انتظر الجزء الثالث، bye.